مجلس الوزراء. أهلا بكم أعزائي المشاهدين، إنها فكرة عظيمة. أترشح لأنني أمثل رؤية لا موقعا تنطبق علي كافة شروط الترشح المنصوص عليها في المادة 77 من الدستور. أنا أيضا، انتظروني انتظروني، لا ترخون، انتظروني، ابقوا قدام التلفزيون. ولم أنتمي لأي محور خارجي، ولم أصعد على ظهر دبابة أجنبية، ولم أستقوي بغير العراقيين. وأدعو كل العراقيين أن يرفعوا العلم الإيراني على قلوبهم، على بيوتهم. يا جماعة، لا لا، ارجع لي بصورته بالعلم الإيراني. يقول ولن انتمي الى اي محور خارجي. لعد هذا من كان قاعد عليه؟ من كان حاطه بصفه؟ لا يا ابن الاحبه، لكم ما صار له الموضوع، ما صار له شهرين لك يا ول، ما صار له شهرين. باعوا حتى لا عبالكم هذا الخبر نكته، لا هذا الخبر حقيقي، انه هذا السطل مرشح نفسه لرئاسة مجلس الوزراء خلفا لمحمد الشياع السوداني. انتو باع، اول شيء هو هذا الخبر صحيح وبغاية. قولوا لي شنو الصحيح؟ صحيح انه هو مرشح نفسه، تمام؟ ومثل هيك حكومة ومثل هيك اطار يستاهلون يجيبون هيك نعال. هاي وحدة. ثانية.